هذا الفيديو شاف قناة ديال لايك ليكم كيجي اللي غادي نلعبو ماينكرافت السلسلة ديالنا، وغندير لكم واحد الأخبار زوينة. ملي غادي نسالي الفيديو غادي نوريكم واحد المفاجأة. وهاد الحلقة سمحوا لي على الحلقة اللي فاتت، الحلقة اللي فاتت كنا درنا كيفينك ياكم، لكن الحلقة تمسحات ليا للاسف، مسحت لي الحلقه. كنا دايرين كيفينك وبقينا تنزوقوا المنطقه. على هادشي بتنساوش تبداو تهزوا لايك وتشتركوا في القناه، ولا تنساوش توصلوا مع السيد محمد. حنا رجعنا لكم، ودابا غادي نوريكم واحد الحاجه. زوقت الدار اللي بحال هكا. نمشيو نديرو هذيك اللعيبه. لا بحال هكا. ودابا غادي ندير استكشاف المنطقه. والدري نوريكم الموارد اللي جبناها من مشينا الكيفينك. غادي تصدموا الدري. 3 2 1 جو بوستاك والدايموند. دابا حنا شنو غادي نديرو؟ سي الكافتينغ. دابا عنديش كافتينغ في الدار. فين مشات الكافتينغ؟ كيفاش جاكم المخبأ السري؟ افضل مخبأ سري في العالم. فين هي الكافتينغ؟ مستحيل ما تكونش عندي كافتينغ في الدار، من اخر المستحيلات. داي تنظن بلي ما عنديش كافتينغ في الدار، على هادشي غنمشي نجمع خشب. انا نوب في ماينكرافت. غادي نحكي معكم. وقولوا الا بغيتو نصور لكم فيديو على يوتيوب لايف. علاش تشوف فيا؟ اول حاجه غادي نديرو كافتينغ. اوكي مزيان. خدينا خشبه، رجعنا من الاول داي. كان عندي خشب من الصباح، شتو على غباء. غادي نجيبو الدايموند. ودا يلا عندنا شي ستبلات. لقينا حتى سبونر. ياكم. ودابا غادي نديرو السيف. كان عندي كاع عيدان. وغادي نمشيو دابا وغادي نستكشفو. ماشي نحطو الدايموند باش لا بلاش ندير استكشاف. غادي نستكشفو المنطقه. وداي ملي كنت يلا تمشي نستكشف المنطقه، لقيت واحد الحاجه غريبه. تسناو فين كانت؟ لقيت واحد الحاجه غريبه، ماشي سبونر، لا، لقيت واحد الحاجه اخرى غريبه ديال النيدر ولا شي حاجه. تسنى درت اثار. كان كاين تماك شلال. قربت. ونقلب. خاصنا نقلبو عاوتاني حتى على قرية داي. كان في هذاك تما كان كاين واحد الشيست غريب. صراحة واش استعد، لكن كاين حتى اكسيدين. الحمد لله بدا قرية. غنمشيو ليها حتى نلقاو هذيك الحاجة. سمحوا لي على الضجيج. سمحوا لي على الضجيج. فين كاينه؟
قربنا. مستحيل، يمكن مشينا للطريق الغلط، حيت كاين عندي في المنطقة. تسنى، خاصني نمشي هكذا. عقلت صافي داي صافي عقلت. سمحوا لي هكذا. هو هذا الشيء هذا. والله شتي هو الداري هذا. كاين حتى اكسيد الداري كما شي تنظن. هو اكسيدين. الحمد لله بعد عاد النبي كاكس دايما. اسمحوا لي على الضجيج. اكبر ضجيج في العالم. عرفتي الضجيج ديالنا امين فوكس، تخيل معايا. ودابا الشتي بغي ما ينفجرش على تطوير وجولدن ابل. لكن المواد ديال الجولد هي ضعيفه. هادشي تنسمع. خاصنا انا غادي داي تنفكر تنفكر بشي مشروع نقد نديرو بهادو. الخشب، تخلص من الخشب. داي غادي نجمع هادشي وغادي نرجع لكم. احنا رجعنا لكم كله وصورت فيديو المقطع، لكن من ناحية الاكسيدين ادنى 10 اكسيدين. شنو غادي نديرو؟ غادي نرجع المنطقة. تسنى غادي نوقف الفيديو من بعد ملي غادي نرجع لمنطقتنا. احنا رجعنا لكم ودابا غادي نحطو الكرافتينغ هنا وغادي نصايبو. نقول لهم تسناو. حنا تسناو دي غادي نجيب سميتو كاع الكرافت سميتو نقول ليا واحد الكتاب وغادي نرجع. احنا رجعنا لكم ودابا غادي نصايبوه. غير وحده عافاكم. اللوح هذا البامبو خاصنا غادي نستافدو منه. ودابا عرفتو شنو غادي نصايبو؟ تسناو خاصنا نلقاو بلاصه نحطو بيها. تنذكر بلي عندي واحد بعض المكاتب في الدار. تسناو بلاتي تسناو داري. شوفوا احنا رجعنا لكم ولقيت واحد الفكره. انا عندي لابس لازولي ياكم. تسناو هي عندي لابس لازولي وجبت المكاتب. تسناو المكاتب فين كاينين؟ كاينين. حطيتهم تماك. دابا حنا غادي نحطوها، لكن خاصنا بلاصه زوينه. انا غبي. غبي. هذه هي البلاصه اللي تنعس ياكم ونشوف فين حطيت. غادي نحطو المكتبه هكذا. نجيبو هذا نقد ندوز منه. لا حنا واش نقدو يا برجولية وقاعد ترجع.
عندي تطويره ياكم، عندي حتى تطويره. دابا اول حاجه نطوروا البيكاكس. ادي افيشنسي مزيان، الافيشنسي ياكم الداري. الدروعه ديالنا دابا الداري، تسناو الدروعه. تسناو شيست. نحملو بعدا عندنا شي شيست نحطو فيه هادو ديال الايرون. شوفوا الداي، احنا غادي نرجعو للمكاتب. خلي اللابس، خليو، غادي نخليو هادشي كله الداي. والدروع القدام تخلصوا منهم، نتخلصوا منهم. اوكسيدين نحطو. هادو غادي نستفيدو منهم، نحتاجهم واحد المشروع غادي نديرهم. البوابة النيرة باش حتى برينتينغ. نشوفو هذا الكتوش، كيفاش هادشي الكتوش دايموند. غادي نحطو هذا ودرت الداي. سمحولي على الدجاجة الداي. شوفوا غادي نمشيو نجيبو دابا هادو، نحطو الدروع، نحطوهم، غادي نحطوهم مزيان. دابا غادي نمشيو شوفوا الحد ديالي. الحد انا حبيت نعرف، شوف حبيت نعرف حدي تعبان. بروتكشن زوين. يا ربي اوه حدي تعبان. فاير بروتكشن فاير. يس فاير بروتكشن 1 بيبيش. نديرو دابا حتى هذا على الأقل المطورين. نحطو نجيبو كافتين. فين حيا الكافتين؟ نسيت حطيتها تماك. نجيب الدايموند ديالي، نجيب نجيبو الدايموند. الكافتين نمشي نجيبو خشب بعدا باش ناخدو الواد. صراحة ماينكرافت لعبة زوينة صراحة. وقولوا إلا بغيتونا نلعبو الداي ضغطوا اللايك إلا بغيتونا نكملو. تسناو نوقفو الفيديو، تسناو الداي. سمحوا لي حيت صونا عليه شي واحد هادشي كنت نجاوب. ودابا يلا نكملو الداي ماينكرافت. تسناو الداي، احنا كملنا. احنا غادي نبدا سربينا. بعرفش علاش يديروا لي بمانداش باش يديروا كاع النيدر. كما جيت تشوف ماينكرافت 1.16 ايه كرافتينغ دير هذا. فين هي هذيك اللعبة؟ هادي ضايع فهمتو. والدري يلا نبداو. كان لاك الدجاجة علاش تشوفي فيا؟ تسناوش نجذب واش قوي. والله تشتي قتلو بدقة. شوفوا الخروف. انتو شحال القوة ديالو؟ شنو عرفني ايش 5. يلا وصل الحاجة. شنو الدايموند اهو. سيف 1 بيكاكس لا عكس 1.
شافل واحد. هذا بنا ايش نديرو؟ لا نديرو ايرون حسن. لا هذا غادي نحتاج نشوف النيدر. نسيت بيكاكس. اوكي. انا اخبر واحد في العالم. يلا حصد. خلاص ندير نزاع اوتوماتيكية ياكم حصان. غادي نكمل. احنا رجعنا ليكم. يلا دايرة نمشيو نطورو ونمشيو نستكشفو حتى سميتو كاع تعرفوا شنو القرية. هذا صايبتو هذا ديال الحديد باش تعرفوا بلي عندنا ماينكرافت 1.16. بسد الباب باش ميجيوناش الزومبي ولا كريفر ويفجر لينا الدار. هاد الدار تامينة فيها موارد صعاب باش جبتهم. يا ربي يا ربي يا ربي يا باش تطويرة زوينة. فاير هاو مش مبيهاش الاكس efficiency شو الشوفل and breaking 1 efficiency 1. كانت يمكن تكون breaking فيكتوش 14. اسمحوا دايتنا دلالتي. غادي نخطف في المونتاج ما تخافوش. المكاتب ماشي كتار. للأسف يمكن عندي فكرة الدراري علاش نديرو ليها شي هكدا. قوم تسناو نجيبو وحدة نديرو ليها هكدا نقدو نطلعو ونديرو ليها الداق. دابا نشربو. لا غادي نديرو هكدا. تسناو نبد. ماي جاد efficiency. يمكن غادي نغير المكتب وغادي ندير انا. مازال عندي الدايموند. نسيت تسناو غادي نرجع لكم. انا واقع الدهن